صباح الخير، شلونكم بنات؟ ان شاء الله زينين. نبدي فيديو بالصلاة على نبينا محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. وقعدت الصبح، سويت ريوق، تريقنا اني وجهالي الحلوين. سويت بيض ودبس وراشي وروبة واجبان وكيمر وشاي على ال heater، وهاي الناسية الحلوة. بعدها بديت بالروتين الصباحي، شغلت الغسالة. اول شي لازم اشغل الغسالة، وخليت الملابس. بعدها غسلت الدواسات مال الحمام. اليوم التنظيف للصحيات والحمامات. اول شي غسلت الدواسة وفركتها زين وغسلتها. بعدها اعذروني على المنظر، حبيت اشارك روتيني وياكم واقول لكم على هذا الفلاش، كلش كلش زين بناتي، صار هيجي لونه وردي واسمه اعتقد هاموري، كلش زين. اذا عندكم تكلسات صفار بالحمامات والصحيات، ما يحتاج حتى جلف، بس تخليها عليه وتتركيها 5 دقايق وتجين تشطفيها، ويعني يصير الحمام ابيض. شوفوا هسه يذوب شكو اوساخ، شكو تكلسات، كلها يذوبها. شوفوا السواد اللي نزل. بعدها غسلت، جلفت هيجي جلفة خفيفة بالتايد حتى يصير عطره طيب، وغسلت المغسلة وصار كلش حلو ونظيف وراحة نفسية. أهم شي الحمام أو الصحيات تكون نظيفة، لأن خاصة اللي احنا مشتركة، حمامنا وتواليتنا مشترك، فلازم 24 ساعة نظيف. اليوم الجو مشمس يمنا، فخليت الدواسات اللي غسلتهم بالشمس، وجنطة يونس همين كان قالب بيها عصير، غسلتها وخليتها بالشمس. وبعدها شربت القهوة مالتي بالبلكونة وبهذا الجو اللطيف الحلو. بعدها سويت الغدا. اليوم الغدا سويت تشريب دجاج بالحمص عدل أصفر، وسويت تمن شعرية، وأريد أخذ الحماية، كل شوي يحب الدجاج، أريد أخذ له لأن خالتي أم زوجي مو هنا، مسافرة. فسويت له هاي الصينية الحلوة وخليت عليها لوز وفلفل وهابشكلات، والسوبة مخليت له بجدرية، وخليتهن بعلاقة وأخذتهن. وأمين أريد أروح للسوق، منتظر أبو يونس يرجع من الشغل يجي علي ونروح على جهالي الحلوين. بعدها أبو يونس إجا من الشغل ورحنا للسوق، ومرينا همين على البالة. ما كنت محتاجة شي من البالة، وصورت لكم هاي بالة الأمازون. أبو يونس اشترى جنطة للشغل، وصورت لكم هيجي تصوير سريع بالسوق. وخذت من هذا بنات، هذا اللي قلت لكم عليه ينظف التكلسات اللي بالحمام. واخذت منظفات، كنت محتاجة منظفات، واخذت فرشة اسنان اليونس. يعني اليوم ما كنت محتاجة مسواك، فقط منظفات اشتريت. وتعالوا اشوفكم شنو اخذت من السوق، مشترياتي البسيطة. اخذت هذا الكلينس مال المطبخ، مثلا من اقلي اخلي بالماعون يسحب الدهون. واخذت هاي الجلافات، هذا الكنيس بنات كلش احب ان الشركة مال O2، منتجاتها كلش حلوة، بالتايت، بالهذا ال O4 و O2. وأخذت هذا الصابون كلش نحبه بريحة الليمون، طوري، شركة طوري همين كلش أحبها، سويت لهم إعلان مجاني. وأخذت هاي الكفوف أستعملها من أقلي الكفتة أو مرات أطبخ أستعملها، وهذا اللي قلت لكم عليه الفلاش. وأخذت هذا التايد 3 كيلوات O4، كلش زين للغسالة الأوتوماتيكية. وأخذت كنينس مبلل، واخذت هذا العطر مال جو بنات، سعره رخيص وريحته يبقى بالبيت كم ساعة، يعني يظل ب1500. واخذت خضرة واخذت خس. وبعدها احنا يلا اكلنا، هسه يلا اكلنا، لان انتظرت ابو يونس حتى ناكل سوية، ما حب اكل وحدي، فسويت هاي الصينية اللذاذة، ومع السلامة.